أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابرين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. محترم سامعین، آج انشاءاللہ تعالی سورة البقرہ مع التجوید آیت نمبر 62 اور 63 تلاوت کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. إن الذين آمنوا والذين هادوا یہاں پر اکثر حضرات غلطی کرتے والذین ہادو پڑھ دے. ہادو پڑھنا غلط ہے، لہذا لمبا کر کے پڑھیں گے. ہادو والذین هادوا والنصارى صاد را دونوں پہ کڑی زبر ہے، اس لیے کہ الف کی مقدار لمبا کریں گے. والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا. یہاں پر بھی اکثر حضرات غلطی کرتے وعمیل پڑھنا غلط ہے، لہذا لمبا نہیں کریں گے. وعمل صالحا فلهم یہاں پر بھی اکثر حضرات غلطی کرتے ہیں فلاہم پڑھنا غلط ہے، لہذا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم
عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور यहाँ पर इस बात का ख्याल रखें फौककुम الطور गलत है ज़्यादा सीधी पढ़ेंगे फौककुम الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابرين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون صدق الله العظيم.